ابا با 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 با. واش كاين ابني؟ ما تقوليش الروماتيزم هبط لي للركايب. ايه لو كان جات في الروماتيزم معليش يا عمي نوح، او راك مخذ عندك insuffisance ferronnière، يعني راك مخصوص في الحديد. شوف السي نوح، لا راه خاصك الحديد تقدر تروح للوزين تاع الحجار تلقى الحديد التما خيرات. شوف النواري، انا والله تبان لي لو كان انت اللي démarrer درك الحجار. هيا روح، هيا عفط هيا.